السلام عليكم. يزداد الشعور والإصابة بالسعال خاصة خلال فترة الليل، وهذا الأمر يتسبب في توتر الشخص المصاب، ويرغب بشتى الطرق للوصول لحل يساعده في التخلص منه. وأثبتت بعض الدراسات الطبية أن السعال يعد من الأمور المفيدة للصحة، لأنه يساعد في التخلص من المهيجات أو من المخاط الزائد، وإزالة الجراثيم من الرئتين ومنع العدوى. ولكن عندما يحدث السعال في الليل فإنه يمكن أن يقطع النوم ويمنع الشخص من الحصول على قسط من الراحة ليلا. وللوصول للعلاج الأمثل تابعنا للأخير حتى تستفيد، ولا تنسى مشاركة الفيديو حتى تعم الفائدة، فالدال على الخير كفاعله. أكدت العديد من التقارير الطبية أن استخدام المرطبات تعد من الحيل الجيدة في تخفيف حدة السعال خلال الليل، فالهواء الجاف يمكن أن يجعل السعال أسوأ، ويمكن لمراوح التكييف والتبريد في فصل الصيف وكذلك أنظمة التدفئة في فصل الشتاء أن تجعل البيئة جافة. وعليه فاستخدام جهاز الترطيب في الليل لإضافة الرطوبة في الجهاز التنفسي لتقليل فرص الشعور بالسعال الليلي أمر ضروري. ونصحت ذات التقارير بضرورة تقليل المواد المثيرة للحساسية، حيث يصاب الشخص بالحساسية عندما يتفاعل الجهاز المناعي مع مادة ما تثيرها وتصاحبها بعض الأمراض، منها العطس والإسهال والسعال. ومن مسببات الحساسية الشائعة وبار الحيوانات الأليفة والغبار والأتربة، ولذا وجب التنظيف الجيد في الأماكن التي يتواجد بها مسببات الحساسية، مع ضرورة الاستحمام قبل الذهاب إلى السرير لإزالة المواد المثيرة للحساسية المتواجدة على الجسم. ومن أبرز النصائح التي قدمها ذات التقرير هو تناول الشاي مع العسل، فيمكن أن يهدئ الحلق ويقلل من التهيج، كما ويخفف المخاط، وبالتالي يقلل فرص الإصابة بالسعال الليلي. كما أضاف ذات التقرير أن الأشخاص الذين يعانون من السعال الليلي بضرورة الغرغرة بالماء المالح الدافئ قبل النوم، فالمياه المالحة يمكن أن تخفف من التهاب الحلق، ويمكن أن تساعد أيضا في إزالة المخاط من الجزء الخلفي من الحلق. وللحد من السعال يمكن للشخص خلط ملعقة صغيرة من الملح في حوالي 6 أوقية من الماء الدافئ، والغرغرة عدة مرات قبل النوم. ويجب أن تبصق المياه المالحة بعد الغرغرة ولا تبلعها. إذن وكما ذكرنا في السابق، فالسعال الليلي هو أمر شائع جدا خاصة بين مرضى الربو، وعندما يحدث هذا لابد من طرح سؤال مهم: لماذا يصيبنا السعال بكثرة خاصة في الليل؟ إن السعال يؤدي عموما نفس الوظيفة سواء حدث في الليل أو أثناء النهار، وذلك لإزالة المخاط والأجسام الغريبة من القصبة الهوائية والرئتين. وعندما تكون مريضا فقد يتفاقم السعال لديك في الليل بسبب التنقيط الأنفي الخلفي، وهي الإفرازات التي تسيل في مؤخرة الحلق بدلا من خروجها من الأنف. وغالبا ما تصاحب هذه الحالات نزلات البرد والإنفلونزا والحساسية والتهابات الجيوب الأنفية. وأشار الخبراء إلى أن الاستلقاء على الظهر يمكن أن يؤدي إلى تفاقم هذه المشكلة، وهو السبب في زيادة السعال ليلا. الأسباب الشائعة للسعال الجاف في الليل: يحدث السعال أثناء النوم بسبب تجمع المخاط في الجزء الخلفي من الحلق نتيجة الاستلقاء على الظهر، مع زيادة كمية المخاط، مما يظهر السعال الجاف، ويعود هذا لعدة أسباب. أولا، الإصابة بالفيروس. غالبا ما يحدث السعال نتيجة عدوى فيروسية، وعادة ما تكون مصحوبة بأمراض مثل احتقان الأنف والصداع والتهاب الحلق. ثانيا، حساسية حبوب اللقاح، وتعتبر حساسية حبوب اللقاح من أسباب السعال الجاف، والتي تتشابه أعراضها مع الإنفلونزا، لذلك يجب التفريق بينهم لتحديد العلاج المناسب. ثالثا، حساسية العفن. تسبب حساسية العفن وعث الغبار نتيجة تجمعات كميات كبيرة من عث الغبار في المراتب والسجاد والفراش، لاحتوائها على مستوى عال من الرطوبة، مما يسبب السعال أثناء الليل. رابعا،
ارتجاع المعدة. يحدث ارتجاع المعدة السعال أثناء النوم نتيجة لانتقال المحتويات الحمضية في المعدة إلى المريء، وعند وصولها للحلق يحدث تهيج مما يؤدي إلى السعال. وفيما يلي نقدم لكم أعزائنا المشاهدون 4 طرق فعالة لمكافحة السعال الليلي والحصول على نوم أفضل. أولاً، العسل. يمكن أن يساعد تناول العسل قبل النوم على منع التهابات الجهاز التنفسي مثل نزلات البرد التي قد تسبب السعال، فهو مضاد للفيروسات والفطريات والبكتيريا، ويمكن أن يقلل من عدد مرات السعال وشدته ليلاً. تناول مشروب دافئ. شرب السوائل الدافئة مثل الشاي أو شوربة الدجاج يمكن أن يقلل من احتقان الأنف ويساعد على التنفس بشكل أسهل، فقد وجدت إحدى الدراسات التي أجريت عام 2008 أن تناول مشروب دافئ قبل النوم يمكن أن يحسن السعال وسيلان الأنف والعطس. ارفع رأسك ورقبتك. يزداد التنقيط الأنفي الخلفي إذا كنت مستلقيا بشكل مسطح على الظهر، لذلك قد يساعدك رفع رأسك ورقبتك باستخدام الوسائد في إدارة هذه الحالة. الترطيب. تشير بعض الدراسات إلى أن مستوى الرطوبة العالية قد تساعد في تنظيف الممرات الأنفية إذا كانت غرفتك جافة جدا، لذلك ضع جهاز ترطيب الهواء بنسبة 30 إلى 50% باستخدام الماء المقطر بجانبك عند النوم. الليمون قبل النوم. تناول كوبا من الماء الساخن مع شريحة من الليمون وملعقة صغيرة من العسل، مما يساعد على تهدئة الحلق قبل النوم. النوم على وسادة إضافية. النوم على وسادة إضافية يؤدي إلى منع تراكم المخاط في الجزء الخلفي من الحلق، مما يهدئ من السعال الجاف. الاهتمام بنظافة فراش النوم. إذا كان الإنسان يعاني من حساسية، فنظافة الفراش يساعد على تقليل مستوى عث الغبار مما يقلل من السعال. وضع كوب ماء بجانب السرير. يجب على المريض الاستعداد للسعال الليلي من خلال وضع كوب ماء بجوار الفراش حتى يتناوله لتهدئة السعال أو تناول الدواء. استخدام الأعشاب. سوف تساعد الأعشاب في حالات ارتجاع المريء في تخفيف الأعراض مثل عسر الهضم والانتفاخ، ويفضل تناولها قبل 5 إلى 10 دقائق قبل كل وجبة. والأعشاب التي يفضل تناولها هي الهندباء والنعناع. السعال الليلي للأطفال. أوضحت أحدث الدراسات العلمية الفرنسية أن وصفة لعلاج الأطفال تؤتي بنتائجها الإيجابية، فقد ثبت أن الأطفال من سن 1 إلى 5 سنوات والذين يعانون من السعال الليلي نتيجة نزلات البرد يكون أفضل علاج لهم هو تناول العسل قبل النوم بحوالي 30 دقيقة. وقد أجريت الدراسات على 270 طفلا تتراوح أعمارهم ما بين 1 و5 أعوام، وقد تناولوا العسل قبل النوم. ومجموعة أخرى خضعت للعلاج البديل وهو العقاقير الطبية، فتبين أن حدة السعال خفت بطريقة كبيرة لدى الذين تناولوا العسل قبل النوم، كما أن نومهم أصبح أكثر هدوءا من المجموعة الأخرى. أتمنى مشاهدي الأعزاء أن تكون الفائدة قد عمت الجميع. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة. أتمنى لكم دوام الصحة والعافية. دمتم أوفياء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.